تخافيش أما انت عمرني نساك، وقد تجيني رهانة ما تحيدكش من بالي، خديت الرزق في الدنيا أنا. السلام عليكم يا اخواتاتي، واهلا ومرحبا بكم في هذه القناه وصفات طبيعيه، وهي قناه رشيده. كنقول لكم اخواتاتي، اليوم جيتكم بواحد الوصفه اللي هي كتعالج الكحه والسعال. هذه الوصفه هي كتحتوي على ثلاثه مكونات. اولا حب رشاد كما كتشوفوا اخواتاتي، والسانوج، وثاني مكون هو السانوج، وثالث مكون وزريعة الكتان. زريعة الكتان اللي هي كتعالج النزلات الصدرية والحالات النفسية عند الإنسان. هاد النزلات اللي كيكونوا في وقت الشتاء ووقت البرد، هاد المكونات بثلاثة كيعالجوا النزلات الصدرية والحالات النفسية في وقت البرد. الكحبه ملي كتدير كتخرج هذاك الميكروبات كامله اللي كيشد الصدر في وقت البرد. لا خواتاتي، هذه الوصفه انا فايته دايراها، وفيت بزاف ديال صحاباتي اللي قالوها لي، اللي خبروني بها. بزاف ديال الناس كيمشيو للصيدليات كيجيبوا الدواء، كيجيبوا السيرو، ما كيقرش فك، كتعيي ما كديري هذاك السيرو، ما كيقرش مع داك البرد بزاف، ومع داك النزلات، ومع داك سميتو ما كتبقاش تقر فك لا السيرو لا حتى حاجات. شنو في الاخر تلتجئوا لهاد الاعشاب. انا ديما كنلتجئ لهاد الاعشاب اخواتاتي، ديما في حاله الا كان عندي شي حاجه اللي دايره كنتجه ديما للاعشاب، كنبحث وكنقلب. هاد الوصفات اللي كنعطيكم اخواتاتي دائما كنبحث انا عليهم، وكنقلب مزيان، وكنبري عاده باش ملي كنلقى شي وصفه اللي هي صحيه وكتعالج الانسان وسميتو كنديرها لراسي اولا، وكنديرها لولادي، ما كنبخلش بها، كنبغي نوريها للناس باش يستافدوا منها. هاد المكونات الثلاث اللي عطيتكم اخواتاتي هما كيعالجوا الكحه. كما غتشوفوا معايا اخواتاتي، انا غادي ناخذ منهم عاشق، وغادي نطحن عاشق صغيره، وغادي نطحنهم في المونيليكس. تابعوا معايا اخواتاتي هذا الفيديو. غناخذوا عاشق صغيره من زريعة الكتان، غناخذوا الحبه السوداء هي السانوج، وناخذ شويه نص معلقه، وغناخذوا اخواتاتي حب رشاد، معلقه من حب رشاد صغيره، وغادي نطحنوا هاد المكونات. غادي نطحنوا اخواتاتي هاد المكونات. نطحنوا مزيان اخواتاتي.
نطحنهم مزيان خواتاتي. هاد الخليط من حب رشاد وزرع الكتان والسهل. ملي طحناهم خواتاتي كما كتشوفوا غادي نديرهم في واحد الكاس. نديرهم في واحد الكاس وغادي نزيدو عليهم الحليب. غنزيدو عليهم الحليب. بعد ما غلينا هاد الحليب غادي نزيدو على هاد الخليط وهاد المكونات. كما كتشوفوا خواتاتي درنا في كاس ديال الحليب. بعد ما غلينا هاد الحليب هو سخون صبح عندنا خليط من زرع الكتان وحب الرشاد والسانوج. نشربوها خواتاتي ملي كنجيو في الفريش كنشربوا هذا الخليط وكنعسو. راه كيداوي الكحه والنزلات الصدريه والحالات التنفسيه كلهم خواتاتي. هاد المكونات كتعالجهم. وغادي نعطيكم وصفه اخرى اللي هي كتعالج الكحه حتى هي غادي نعطيها لكم. غادي نوريها لكم دابا كما كتلاحظوا معايا خواتاتي. عندنا البصله الحمراء. عندنا البصله الحمراء كما تشوفوا خواتاتي وعندنا السنيده. عندنا البصله الحمراء كنشدوها كنقيوها. كنقيوها وكنحكوها الحكاكه لان كنستخدموا هذاك الماء ديالها هو اللي كنخلطوا مع السنيده هو اللي كنعالجوا به. داك الماء ديالها هو اللي كنديروا في الدواء. معايا خواتاتي تابعوني في هذا الفيديو. غادي نعطيكم بزاف ديال الوصفات اللي يعالجوا اللي كينفعوا اللي كيحيدوا الالام. انا كلشي هاد الوصفات كي تنستعملهم كنبحث دائما تتلقى الحاجه اللي كتنفع الجسم كنديرها وكنبغي نعطيها للناس باش يستافدوا منها. كما كتشوفوا معايا خواتاتي بعد ما حطيت هاد البصله بعد ما حكيتها كنزيدوا عليها عشق من السنيده. كنخلطوا اخواتاتي هذا الخليط ديال البصله محكوكه مع السنيده. البصله الحمراء اللي فيها الدواء ماشي البصله البيضاء. البصله الحمراء كنديروا ثاني البصله الحمراء مع الحامض. كنشدوا الحامضه وكنقسموها على جوج وكنديروا فيها السنيده وكنحطوها فوق البوطه تكون العافيه تكون مهيله
وكتطبخ شويه هذيك الحامضه من تحت وكنعصروها وكنشربوها. عاوتاني حتى هي كتحيد السعال، حتى هي كتحيد الكحبه. ودائما هاد سميتو كتجي حتى الفراش كتنعسي كتكاي وعاد باش كديري هاد الوصفه باش ما تشربي عليها لا ماء ما تاكل عليها ما حتى حاجاش، حيت الا شربتي عليها الماء ولا كلتي عليها صافي هذيك الوصفه كلها كتمشي في الهاويه، ما كتعطيش المفعول ديالها. خاصك الا درتي هاد الوصفه ما تشربي لا ماء ما تاكلي نعمه، خاصك تجي في الفراش وتنعسي. لا خواتاتي هاد البصله الحمراء اللي كيذكروها الناس بزاف وكيعاودوا عليها المنافع ديالها في البرد، كيديروها الناس الكحبه، كيديروها الناس السخانه، كيديروها الناس المصارن بزاف. هي عندها فوائد كثير هاد البصله، صدقوني يا خواتاتي. اعطوني اللايك وبارطاجيو هاد الفيديو على الاحباب والاصدقاء باش نعطيكم الكثير من الوصفات، لدي الكثير من الوصفات. الا بقيتو متابعيني الا عطيتوني اللايك انا غادي نزيد نعطيكم الكثير من الوصفات، والوصفات كلهم انا مستعملاهم وكلهم انا شايفاهم بعيني وكلهم انا مسوله عليهم وباحثه عليهم، ودائما كنعطيكم على الحاجه اللي باينه، ما كنعطيش الحاجه اللي ما بايناش ولا اللي كضر الجسم ديال الانسان. ولا انا كنجربها من راسي ديما، اي وصفه عطيتها لكم انا مجرباها في راسي وعاد باش عطيتها. وشكرا خواتاتي المشاهدات.